تابعت الحلقة اللي فاتت من أسباب نجاح الbusiness؟ طيب تابعت الحلقات اللي فاتت من يالّا business؟ لو ما تابعتش الحلقات اللي فاتت من أسباب نجاح الbusiness أكيد هتتابع الحلقة دي. حلقة النهارده سبب مهم وبيمسنا كلنا خصوصًا لو أنت عايش في دولة عربية بدون تحديد أي دولة عربية، فبالتالي هيهمك سبب النهارده وهيهمك إزاي إن السبب ده يكون سبب من أسباب نجاح المشروع الخاص بيك مش من أسباب فشله. تابعني بعد الفاصل وحلقة جديدة من يالّا business. يا أهلًا بيكم وحلقة جديدة من يالّا بيزنس مع أيمن آدم. حلقة النهارده سبب خطير من أسباب نجاح البيزنس وهي الإدارة الجيدة أو الmanagement. للأسف في كتير من الدول العربية بدون تخصيص أسماء معينة بنعاني من العكس poor management أو سوء الإدارة. الإدارة الناجحة هي كل شيء، أنا باعتبرها هي الدينامو، هي الديناميكية بتاعة الbusiness بتاعة المشروع. وأنت كentrepreneur أو راجل رائد أعمال أو بتبتدي المشروع بتاعك أو الشركة الخاصة بيك، مش لازم تكون مدير ناجح. أيوه، هاقول لك سبب بسيط، أنت لو عايز تبقى مدير كنت رُحت اشتغلت في أي شركة، كنت قدمت على managerial position على مكان أو مركز إداري في أي شركة، ولكن لمّا أنت خدت قرار إن أنت تبتدي الbusiness الخاص بيك أو المشروع بتاعك، أنت راجل entrepreneur، أنت راجل عايز تدير مشروع، ده مش معناها إن أنت راجل ناجح في الإدارة. ممكن تكون مدير ناجح ولكن مش أساسي إن أنت تكون مدير ناجح لمجرد إن أنت ابتديت مشروع، لمجرد إن أنت معاك فلوس وتقدر تفتح محل أو تفتح مكتب أو تقدم خدمة أو تقدم منتج. فبالتالي علم الإدارة هو علم كبير وواسع جدًا، وكمان كل الtrend العالمي دلوقتي إن العالم كله متجه من الmanagement أو الإدارة إلى الleadership أو القيادة. فكل العالم دلوقتي بيتكلم في أساليب القيادة أو الleadership styles. فالleadership styles هو الtrend العالمي دلوقتي، إزاي إن أنت مش مجرد تكون مدير بتوجه القرارات يمين وشمال، ولكن إزاي تبقى leader، إزاي تبقى قائد لفريق العمل عشان توصل لأهداف المؤسسة أو المنظمة أو المشروع أو الbusiness اللي أنت بتحاول تبتديه. فبالتالي عشان تكون رائد أعمال ناجح، محتاج إدارة ناجحة، محتاج قيادة ناجحة. وزي ما قُلت إن أساليب القيادة ده علم بيتدرس وفيه coaching، في ناس كتيرة في managerial positions وleadership positions في أماكن قيادية في شركات كبيرة بتروح كورسات بالأسبوع وال2 وال3 وال4 والشهر وال2، لإن ده مش بس بيدعّم خبرتهم ولكن بيعرّفهم على أساليب القيادة اللي هي الجديدة اللي وصل ليه علم الإدارة أو علم القيادة في إدارة الموظفين وإدارة الموارد البشرية وإدارة الbusiness عمومًا. كمان إن كل نوع business أو كل نوع خدمة بتتناسب معاه أسلوب إدارة معيّن، مش شرط إن أنت كنت مدير كويس في شركة معيّنة إن أنت تيجي شركة جديدة وبالتالي تحاول إن أنت تدير المكان ده بنفس الطريقة اللي أنت كنت بتدير بالشركة القديمة لمجرد إن أنت كنت ناجح في المكان القديم بتاعك، لأن المكان القديم بتاعك كان ليه dynamics معين، كان ليه نوع موظفين معينين، كان ليه variables أو كان في متدخلات كتيرة سببت نجاحك دي، سببت النجاح اللي حصل. مش شرط إن النجاح ده يستمر في المكان الجديد، لأن في معطيات مختلفة في المكان الجديد. فبالتالي أغلب الشركات الmulti national اللي أنا اتشرفت واشتغلت فيها قبل كده، لما بتمسك managerial position أو مكان إداري بتروح زي كورسات إدارة في الفترة الأولى. وبعض الشركات الكبيرة كمان بيبقى عندها حاجة اسمها leadership academy، إن أنت بتروح academy خاصة بيهم، أكاديمية خاصة بالشركة بتاخد فيها علم إدارة وبتاخد فيها leadership styles وبتاخد فيها soft skills زي communication skills اللي اتكلمنا فيها،
وساعات الامور دي بتستمر لمده شهر. انا في شركه من الشركات الكبيره قعدنا 5 اسابيع في فرع الشركه، وكان ليهم كانتري هاوس وكده او منزل ريفي كانوا عاملينه ليدرشيب اكاديمي. كان اول 5 اسابيع ليا في الشغل مجرد دراسه، مجرد معرفه بالليدرشيب ستايل بتاع الشركه، بالفاريبلز بتاع الشركه وازاي تنجح فيها، وايه اللي الشركه الاسلوب اللي بتدير بيه الموارد الخاصه بيها، وازاي تبقى جزء من المنظمه دي او جزء من الهيكله الخاصه بالشركه. فبالتالي علم الإدارة هو علم كبير ليه تفاصيل كتيرة، وعشان تضمن نجاح البيزنس الخاص بيك خصوصا على المدى البعيد لازم تكون متأكد من الإدارة اللي بتدير لك المشروع بتاعك. زي ما قلت، لو انت مش هتقدر تديره حاول تجيب حد محترف، حد فاهم في علم الإدارة يدير لك المكان على الأقل في الفترة الأولى، لأن احنا زي ما قلنا الفترة الأولى الخاصة بالستارت اب صعبة جدا. أنا عن نفسي بشبهها بالطلق اللي في مرحلة الحمل أو في حالة الوضع، إن المرحلة الأولى دي بتبقى مرحلة صعبة جدا، وبتبقى عنق الزجاجة لأي بزنس إن هو ينجح أو لا قدر الله يفشل. فالإدارة الجيدة من ضمن النقط المهمة. استعين بحد محترف بعلم الإدارة، او استعين ببزنس كوتش او ليدرشيب او مانجمنت كوتش. خد معاه كورسات، اصرف على معرفتك بالإدارة الكويسة أو الإدارة الصحيحة اللي أنت تقدر تدير بيها البيزنس الخاص بيك. اعرف الليدرشيب ستايل أو أسلوب القيادة اللي يناسبك ويناسب اللي شغالين معاك، ودي هتبقى من ضمن الطرق اللي على اللونج تيرم هتوفر لك فلوس. لأن أنت بدل ما ان انت تجيب حد وتدفع له كل شهر وعلى مدى شهور او على مدى سنين فلوس، ممكن الفلوس دي انت تستثمرها ان انت تاخد الكوتشنج او الليدرشيب كوتشنج او المانجمنت كوتشنج، وتبتدي تطبق انت العلم اللي انت اتعلمته او اتدربت عليه في الكوتشنج ده. طبعا لو انت عندك الوقت وعندك الامكانيه وعندك القدره العقليه ان انت تركز وتدرس من اول وجديد. وما تنساش ان ده هيضيف عليك كمان مسؤوليه، وهيضيف عليك حمل في بدايه المشروع الخاص بيك. فهيبقى عندك الاوبشن ان انت تجيب حد بروفيشنال، او ان انت تبقى حد البروفيشنال ده بعد ما تدرس ليدرشيب ستايل او تدرس ليدرشيب كوتشنج مع حد محترف. فالإدارة مهمة جدا، وهي من أحد الأسباب الأساسية لنجاح البيزنس. ودايما خليك قائد يا مدير. وفي آخر الحلقة، لو ما اتفرجتش على الحلقات اللي فاتت وعلى الأسباب السابقة من أسباب نجاح البيزنس، هقول لك تابع الحلقات اللي فاتت. كمان استنى أسباب جديدة من أسباب نجاح البيزنس في الحلقات الجاية. لو في أي تعليق أو في أي سؤال عن الليدرشيب ستايلز أو عن المانجمنت سيبه في التعليقات، أو تابعني واسألني على السوشيال ميديا وأنا هرد عليك. واستنى حلقة جديدة من يلا بيزنس مع أيمن آدم.